راه ما داك زعب. واش بغيت 70؟ واش بغيت 70؟ ولا هو لا هو ها هو كيشري هذه في هذه، كيشري هذه في هذه. ها هو تقديتو، ها هو تقدات، تبارك الله، مبروك عليك. ها هو سيدي 2500 درهم من هنا من سوق الاربعاء الغرب. نعم شريفه. كاين الغلا. كاين الغلا. كاين الغلا بزاف. خاص دابا شي السوق ياك؟ بزاف. السوق وما كاينش المليح، باقي ما كاينش المليح. السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم في برنامج شنو واقع، برنامج اللي كيطرق بزاف المواضيع سواء في الويب المغربي او الويب العالمي. الا كنتي انت اول مرة تشوف هذا الشيء، دخل t'abonner ودير like، مالك هنا commentaire زوين، ونتلاقاو من بعد الفيديو ونشوفوا الحولي شنو بلانو من بعد l'intro. bye. كما تشوفوا الاخوان، غنشوفوا الاثمنه ديال الحولي شحال داير في السوق. راك مسعود اسيدي، تقديتيها؟ اييه. اللهم بارك، شحال تقديتيها؟ 36. ها هو شراها ب 36000 هنا من سوق الحد ولاد جلول، ما شاء الله، 1800 درهم من هنا. تقديتيها؟ ها هو ثاني تقدى. شحال خليتي هذا الخير؟ 36. هذا خداه ب 36000 ريال هنا من الحد ولاد جلول. الهوسه قالوا لي اليوم كاين. شوية كاين. رقه شوية. شوية. راك مسعود اسيدي، تقديتيها؟ اييه. اللهم بارك، شحال تقديتيها؟ 36. ها هو شراها ب 36000 هنا من سوق الحد. لا شي، شنو بان لكم ما بين النعجه والحولي؟ 36 قدات الاخر لكم زعما في ال taille تتبان هكا، واش raisonnable زعما الثمن؟ يعني الدرويش يقد يشري او بان لكم شوية هو زايد؟ هي باينة زايد، ولكن شنو بان لكم بالنسبة ل 36؟ بان لي هادي تخاد بداك 30، 28، 36 شوية زايد. شنو بان لكم؟ خليو لي في commentaire. غنشوفوا دابا الحولي. ولاد جلول، ما شاء الله، 1800 درهم من هنا. تقديتيها؟ ها هو ثاني تقدى. شحال خليتي هذا الخير؟ 36. هذا خداه ب 36000 ريال هنا من الحد ولاد جلول. الهوسه قالوا لي اليوم كاين. شوية كاين. 36 اللي يدو داك التكير اللي يدو، واخا هو راه كي قلت لك راه في الاول راه ماشي raisonnable داك 36، 36 في حدود داك 30 باش الدرويش هو يعيش مسكين. راكم عارفين راه كول وكل، راه كاين مساكن اللي يتامى ميت ليهم باهم او ميت ليهم الام، الظروف ما تتساعدش، كاين الناس اللي تيشريو ليهم، ف donc خليو الدرويش فين يعيش. ها هو راه ما قاد الله يكون في العوان. قد هذا ما قد قاعد كتشري. ها هو ها هو راه ما قاد. الله يكون في العوان الناس. الله يكون في العوان، الله يكون في العوان، الله يكون في السيدة العوان. الناس خدامين غير ب 70 درهم، اش غتجي ليه؟ اودي شوف. والله الا دابا ماشي 240، لا حول. البصله 160، واش البطاطا غالية، اش كنت بنتي باش وعيتوا الناس؟ ودابا راه الغلا. كنخدم بها. سمعتي؟ ما داير والو. سمعت اخويا عبد الكريم، الله راه دابا يرحمنا. الغلا، ها هي الخضرة غالية. الا بديت تشري صنداله، البارح مشيت على ال marché باش نشري صنداله، شريتها ب 3000 ريال، 150 درهم. ومالك؟ الحسانه سيدي ولينا نحسنوا دابا ب 40 درهم. غالية. يلا زيد لي عاوتاني لهادشي ديال الخضرة، الحوايج، كلشي، الزيت دابا 20 درهم. كلشي غالي، كلشي غالي. كلشي غالي، كلشي غالي. راه خدامه تزاد عوينه، خدام باقي خدام بلاصتو. زاد. راه كلشي غلا والخدام تزاد، هذا هو هذه هي مصيبة كحلها. اش غتجيك 100 درهم دابا؟ قول لي اش غدير بها؟ ما غدير لك والو، ما خلينا لك والو والله العظيم بالله. وهادشي نعم اودي قلت لك اودي فكني، راه هذيك اودي 78، 78 راه ما غادي تعطيها ليا، و 78 راه ما داك زعب واش بغيت شوية. 70؟ واش بغيت 70؟ ولا هو هي لا هو ها هو كيشري هذه في هذه، كيشري هذه في هذه. انت بقى عوينه الله يعمر هذاك راه جاري، الله يعمر هذا الراجل. بحال كتشوفوا الاجواء. قال لك كي داير السوق اليوم؟ السوق مازال كاع ما درتاني، يلاه دخلت. يا صاحبي. الله يستر. اخويا الهويله قال لي زعم هذا الراجل كيعرفنا، هو راه كيعرفنا. اودي هذا راه هاك الساب، راه باش تعرفوا راه هاك الساب. زعمني زعمني 70000. زعمني. غايب. يلا قول لي والله يربح. ها ولا هو 70000. شنو قلت لها؟ شنو؟ ها؟ ودي راه يزعم معنا، وكان يزعم معايا، يزعم معايا، ويزعم معايا، يزعم معايا دابا يديها المليح. والله مازال ان شاء الله تتزاد الفلوس، وانا نقول لك اود اخويا عبد الكريم، والله مازال ان شاء الله تتزاد الفلوس. دابا كيتحاب دابا هادشي غادي ينقص، راه ما غاديش ينقص. حنا راه الحمد لله كنسهروا الليالي، راه كنجيو مع الجوج، كنجيو فهمتي بالجوج ديال الصباح، راه ما خافي عليك شاي. قد هذا ما تقد كاع تشري. ها هو شنو بان ها لكم؟ هو راه ما قاد. شنو بان لكم بالنسبة لهذا الحولي بحال هذا عطاه 70؟ بان لي انا راه raisonnable 70 راه زعما، ولكن واش يقول له 78 بحال هذا؟ 78 قول غادا ل 80، 4000 درهم، أو بزاف. لا كاين الغلا، كاين الغلا الصراحة. ويلي وي وي وي، بحال هذاك اللي تناخذو داك 50 60. تيدي بحال هكا حولي زويول، تيجي تيبعبع في الدار، الله يجعل البركة، صباح العيد، الله اكبر الله اكبر، بحال دابا 70 80 و70 وعطاه وما بغاش، بغا يكشر. ملي جا تيهضر معاه راك سمعتو الحوار شنو، حكا بحال البارح شريت صنداله، الله واخا تكون تضرب البيرشكات والفيرزاره وو لا سمح لي، لي اخي عطاه اخي 70، وقولوا لي في commentaire واش 70 عطاه الثمن. اشوفوا الثمن ديال الدراوش. السوق اليوم ساكر ساكر السوق. ساكر هي. ودابا انا شكون مقلق؟ ايوا هكاك اصاحبي، مالك خروفات اخويا 38 38 السوق ديال الرميل. شنو الحليب ولا اثنين؟ 38 والعجاج. الله يسهل عليك المرة، الله يسهل عليك. خروفات هاد الدرويش 38 38 السوق اليوم. 38 راه بزاف، درويش بان ليا ما غيتقداش هاد الاثمنه، هادشي اللي تيبقى والو. شوف الهيدوره راه تحيد الهيدوره تبان لك سكوليطه، نعبروها كاع حنا بالكيلو، ما تكون بزاف. شنو بان لكم؟ هاد السلعة تبارك الله دخلت اليوم للسوق خميس هوارة أولاد تيماء إقليم تاروتانت يوم 19/2/2026. هاد السلعة تبارك الله زينة، خرفان كسابيين زوينين. شخصيا كنت كنشري في واحد 3، ولكن كيفضل يبيعهم جملة مع تياع 2200 درهم، 44000 ريال تبارك الله، ولكن هو كيفضل يبيعهم كاملين جملة. هاد السلعة تبارك الله دخلت اليوم للسوق. باش الاخوان هادي سلعه زوينة نقيق صراحة، وحتى الثمن raison. غير هو هنا الدرويش ملي غيدخل وسط هاد الشناقه ما ياكلش معاهم. علاش؟ لان هو السيد هذا مدخل هاد الكسيبه ديالو، تتبان سنان الحليب وكسيبه زوينة، ماشي شي حاجة زعما موسخه ولا، ولكن ديال هو جملة، يعني ما غاديش يبياسه ولا دي هاد 10 هادو كامل. شنو بان لكم؟ يعني اللي غيدخل عليها يزيد فيها واحد 200 درهم بياس، 300 درهم بحال دي، يقلب فيهم البيع بداك 50 50 ولا 140. شنو بان لكم؟ مازال يخليها بداك 40، يقد يصطب فيها 10 د البياسات بحال هكاك، ويبقى بنادم لاعب ما بين 50 46 44 48، يبقى لاعب بحال هكا تقد تسلكو. اما 44 وهاد تزيد عليها ال charge ديال transport ولا ما تخرجوش. هي الصراحة كسيبه زوينة وسلال الحليب باينة، ولكن ما غاتخرج. بالنسبة لهذا الشيء شنو بان لكم في commentaire؟ سوق الاربعاء، سوق الاربعاء الغرب باش نشوفوا الثمن كي داير. تبارك الله كان السوق عامر مضروب، ولكن الشاري ما كيزعمش يشري. ديت معايا خويا سفيان مول jet ski اللي كان ناوي يشري حولي من هذا السوق، ولكن تفاجئ لانه الثمن كان طالع شوية. نشوفوا الثمن اش داير. مدير شحال الثمن؟ 84 84 تبارك الله. شنو داير في السن هذا؟ الساتي. واش عبد العزيز الساتي ولا الساتي ولدو؟ بعتي الحاجة ولا بعنا الحاجة؟ مبروك عليك. الله يبارك فيك اوليدي. مبروك عليك تبارك الله عليك، الله يدخل عليك بالصحة والسلامة. شحال بعتي لها؟ بعنا 130. جوج، او بع عليها جوج 130. 130. ها هي، ها هو تقديتي ولا؟ ها هو تقدى تبارك الله، مبروك عليك. ها هو سيدي 2500 درهم هنا من سوق الاربعاء الغرب ما شاء الله. نعم شريفه، كاين الغلا، كاين الغلا، كاين الغلا بزاف. خاص دابا شي السوق ياك بزاف. السوق وما كاينش المليح، باقي ما كاينش المليح. مليح ماذا؟ ها هو سفيان خويا 120 جبل تبارك الله زويوه، 6000 درهم من هنا. اول حولي عجبني هو هذا تبارك الله، كاين المليح كاين المليح تبارك الله. اللهم بارك تبارك الله. سلام. هذا السردي ياك؟ سردي normal، هذا يمشي في سواد وياكل بسواد وينظر على سواد تبارك الله. الثمن شحال اخويا؟ 144. 144. اللهم بارك. هذا عجبتني واحد البادرة سفيان، هاد السيد هذا فاش شاف مول jet ski قال له عتقتي المغرب، قال له بيعطي حولي فابور. فابور والله تنطيه، والله تنطيه. راه كنهضر معاك مرزاق، عتقنا كنديرو معاه حنا ووالدينا ومشانا المغرب كامل كيدعي معاه. ومن بعد ما قهمنا الثمن مشينا شرينا الدجاج وهنينا الوقت. مشينا كنسولو على الحولي شحال لقينا ديه مليون. انا عوض ناخذ حولي لان ناخذ انا اصلا هسي 50 حسن لي انا تبقى لي انا نخدم بها ونجيب فلوس، انا كاع ما نعيدش. انا كاع مشينا كنسولو على الحولي شحال لقينا ديه مليون. انا عوض ناخذ حولي لان ناخذ انا اصلا هسي 50 حسن لي انا تبقى لي انا نخدم بها ونجيب فلوس، انا كاع ما نعيدش. انا كاع مشينا كنسولو على الحولي شحال. بالنسبة لا جيتي دير مقارنة، خروف. ساوي مليون، نمشي ناخذ موطور ونخدم به ويرجع ليا رزقي وهز به رجليا. صافي اخويا، لا ما نعيدش هاد العام تا هو، هاني راه العام اللي فات راه كاع ما عيدنا. شنو درنا اخويا؟ راه بزاف اخويا، راه الدرويش مسكين راه ما ياكلش معاكم. والكسابه انتما تكيسون على الدراوش اصاحبي، الله يهديك. الدرويش اصاحبي راه ولا باقي، راه عندك اصحابك صافي تزاد في المعيشة، مطيشه وليت تحط يدك عليها، ولا حتى هي اكثر من ال dessert 240 10 دراهم، ما بغاتش كاع تهبط كاع مطيشه كاع نهائيا. خليو الدرويش فين تا هو ياكل، تا هو لا راه باقي الدرويش باقي تيخدم 70 80 100 درهم، 100 درهم تتخرج تتصرفها دابا، والله ما تبقى لك. شنو غتاخذ بها؟ ما بقاش ديك الحلاوة كي كانت شحال هادي. 100 درهم كانت فيها البركة، خرجها وبقات تصرف. هذا ما تتصرفش مشات. بحال دابا هذا صماص قال الصديق موطور وخدم به، واش مسكين مشى. اسمع كسابه بقاو مريحين حتى السيمانة الاخرى ويدخلوا، من يدخلوا السوق يغلى عليهم او يبداو يبكيو. تدخل دروك شري من عند السوق رخيص، يعني هي السلعة كاينه، ولكن ماشي يبقاو مريحين حتى السيمانة الاخرى ويدخلوا، من يدخلوا السوق يغلى عليهم او يبداو يبكيو. تدخل دروك شري من عند السوق رخيص. لا خويا اسمح لي، انا ما متفقش معاك في هذا ال plan. السيمانة الاخرى بالعكس السوق تيرخص، صافي الشناقه والبياع صافي تعرفوا بانه صافي هذيك هي السيمانة الاخرى، يعني لا ما باعوش الثمن اللي باغي الدرويش راه غيبقى لهم حاصل لهم، ما عندهم ربحهم ولا بقى حاصل، خرجوا باش يبيع. donc باش تزيروا في السيمانة الاخرى لا ما كنظنش تتزيروا، لانه صافي تيرخ داك ال 200 وداك 300 درهم هاز قناع جوج السيمانات الاولى، السيمانة الاخرى صافي تيطيح تيتواطى معاه. هذه النظرية ديالي، قولوا في commentaire نتوما، قولوا في النظرية واش زعما السيمانة الاخرى مسلكه الدرويش ولا لا. الثمن ديالو كيطلبوا فيه 65000 اللي كيطلبوا فيه، كاين هذا كيطلبوا فيه 56000. هذا زوين. كاين هذا الحولي الثمن ديالو كيطلبوا فيه 65000 اللي كيطلبوا فيه، كاين هذا كيطلبوا فيه 56000. زوين. شوف كاين هذا الحولي الثمن ديالو كيطلبوا فيه 65000 اللي كيطلبوا فيه، كاين هذا كيطلبوا فيه 56000. ما تجيش وتزرب، كاين هاد قلب، ما تجيش وتزرب، ما كانش اليوم النصيب ديالك غدا ولا بعدو غادي يقلب، ما تزرب. هذاك 56 بان ليا زوين، قال دابا هذا 56 تقاتل مع هذاك 50 بحلاوه، هذا ما يزرب. هادي 29 و400 خروفه بدريه 1470 درهم. تجيبو تما اصبر ان شاء الله. السلام عليكم. بالنسبة للاخوان هذه 29 و400 خروفه بدريه 1470 درهم. بالنسبة للدرويش خروف راه ماشي عيب، لا خاص عندها القرون، خاص هادي، لا انسان درويش ما عندكش خروف راه قاديرك، وبالعكس خروف راه فيها واحد البركة، راه ليلة راه تطوندا الله يبارك، راه ملي تدبعها راه تطوندا، راه تتفيض تبارك. donc الدرويش ما فيها باس، خروفه دايزه في الضحية. اشوف راه ينهار العيد، راه ينهار، هي ديك الشوفه ديال الصباح ديال البار، هي ديك الشوف. والله يفرح، الله يفرح اي دار ما عندهاش، الله يجعل ربي يسهل عليها، والناس اللي ما عندهمش يا ربي هاد النهار هذا الله يسهل عليكم، والناس اللي ناويين الله يسر ليكم، والناس اللي ما عندهمش تاهم الله يسر ليهم، والدراوش تاهم الله يسر ليهم، الله يسر للجميع، والكسابه تاهم الله يسر ليهم، والله يسر للجميع. وهنا تنساليو الفيديو. الا كنتي انت ولا انت اول مرة تشوف هاد la chaîne، دخل تابونا ودير like، وما عليك المونتاج زوين، وتهلاو، تلقاو ان شاء الله فيديو الجاي، وتهلاو.